من حوالي 6 شهور كنت عملت ريفيو للجي ال سي الجديده الجيل الثاني ال 300، بس كانت عربيه ما كانش عليها نمر، فما قدرتش اجربها غير في الشارع ده. النهارده معانا الفرصه ان احنا نجربها في الشارع الكبير ونعملها تجربه القياده المطوله، وكمان نعملها تجربه تسارع بذمه، لان كانت العربيه لسه زيرو وما قدرتش اقرص عليها قوي. والصراحه احنا جايين نهدي النفوس ينشعللها. هقول لكم ليه. العربيه دي مفروض على الورق بتعمل ال100 في 6.2، مقابل مين بقى؟ التونالي اللي انا كنت لسه عاملها من نفس الموقع عملت 6.19. هنشوف دي هتأدي ازاي. في التجربه اللي كنت عملتها قبل كده في الشارع ده من غير ما ازود قوي كانت عملتها في 6.6. تعالوا نشوف ايه الحكايه، يلا بينا. نبتدي بتمن العربية. من 3 شهور كان تمنها 4.8 مليون. دي الجي ال سي 300 موديل 23. جولة سريعة جدا حوالين العربية افكركم بيها. الجيل الثاني طولت جدا والانوار اتغيرت، طبعا انتوا شايفين اثر المطرة. ودي واخدة الاي ام جي باك والنايت باك اللي هي بالاسود مننا بس مش باينة من المطرة. العربية فيها طبعا كاميرات 360 زي ما انتوا شايفين، والموتور بتاعها ال 2000 سي سي المايلد هايبريد. اوريه لكم على طول. النجم بتاع الحفله النهارده يعني من الاخر كده يا جماعه، اللي هو بيولد، حصل ابجريد صغير 258 حصان و400 نيوتن متر على ناقل الحركه ال 9 جي ترونيك بتاعهم. وهنا زي ما انتم شايفين الموتور ال 2000 سي سي. اوكي، ارقام كويسه جدا. ومرسيدس بتقول 6.2 العربيه اول ويل درايف طبعا. اوكي، استعرضناها قبل كده. نشوف بس حاله الكاوتش. كاوتش جديد لسه 235 55 19. العربية طولها زاد، بقت أكتر من 4 متر و7 من 10. قاعدة العجلات كمان طولت في العربية وردت وكبرت في كل الأبعاد زي ما قلنا قبل كده كذا مرة. العجل الخلفي برضو نفس بالظبط المقاس 235، نفس العرض بالظبط 55 19 بوصة. العتب، الأنوار الخلفية، وطبعا فتحات الشكمان الزائفة تماما من تحت اللي أنا ما بحبهاش قوي الصراحة. بس أنا بشوف أوفرول العربية دي لا احلوت جدا. تعالوا نتفرج عليها بسرعة جدا من جوه أوريكم. من جوه أخدت المعالجة بتاعت السي كلاس بالظبط، استعرضناها كذا مرة. للي عايز يشوف الريفيو الأصلي يراجع كل حاجة. وهنا لون الفرش حلو قوي، يعني مش عارف بينات براون، مش عارف كل واحد بيسميه ايه بقى. والسماعات هنا بيرمستر، فنظام الصوت هايل طبعا. كل حاجة كهرباء. الكراسي بميموري، حتى الدواسة عليها اي ام جي. عجلة القيادة برضو استعرضناها قبل كده الاي ام جي بالظبط، واستعرضنا كل المنظومة قبل كده. والمساحات اللي عايز يرجع للفيديو الاولاني. هنا بس تجربة القيادة. اوكي، تعالوا نبتدي اول الطريق المكسر ده ونشوف العربيه عامله ايه في المطبات والشوارع المكسره. التعليق بتاعها كويس قوي. دايما مرسيدس شاطرين قوي في الحته دي، دايما بيبقوا كومبلاينت زي ما بيقولوا، يعني تحس العربيه بتعمل اللي عليها. التعليق في العربيه دي مش متغير، ولكن بتعمل اللي عليها كويس قوي. ومش هتحس قوي بالزلط والطوب اللي على الشارع ده، يعني حتى لو داخل فيه كله كده، بصوا انا كده داخل فيه عن قصد زي ما انتم شايفين، لكن مش حاسه خالص. حتى لو زودت السرعه هتسمع شوية أصوات في الكابينة رجرجة كده، مش عارف جاية منين. مش من حاجتي أنا اتأكدت عشان ما كنت مشتبه فيها. هتسمع شوية أصوات رجرجة برضو، ممكن يكون حاجة في درج التابلو. لكن البنيان بتاع عربياتهم كله على بعضه ما تقدرش تنتقده. وإن كان في الجيل اللي انتوا عارفين الإي كلاس اللي هي فيها حتة بتطلع أصوات من التابلو من ورا الخشب والبانلز اللي كانوا حاطينها. أبص على الإزاز، استنوا. الازاز دبل طبعا بيفرق جدا في العزل بتاع العربيه جدا. على طول اول لما بتسمع التكه لغايه الاخر كده الدنيا بتقف خالص، ما تسمعش حاجه. انا حاططها في المود الرياضيه على طول، اللي هي بتلعب اصوات جوه الكابينه. انا بحس انها ملهاش لازمه. انت عايز عربيه مريحه، وهي مريحه طبعا، لكن ايه لازمه الاصوات اللي جوه الكابينه؟ اوكي ماشي يعني. اوكي، زي ما انتم شايفين كان في شويه مطره من امبارح، بس الشارع اللي هنجرب فيه تجربه التسارع ناشف عشان الناس كلها ايه ما تتضايقش. طبعا كده بقى الصوت اللي هي بتلعبه جوه الكابينه زاد جدا.
جريتها حلوه، 400 نيوتن متر. طبعا هي غالبا تقل وزنها شويه عن الجيل اللي فات، ولكن العربيه دي بتعجبني قوي كاس يو في. يعني انا حاسس انها واحده من افضلهم في الفئه اللكشري العاليه، لانه طبعا هي فيها لين اسيست ولين كيب وعماله بترجرجني. ال9 جي ترونيك دايما في النقلات اللي فوق احسن، وفي المود الرياضيه بيتحسن قوي. تحطه في المود اللي مش رياضيه اللي هي كومفورت ممكن ياخد راحته شويه، ودي حاجه ما اتغيرتش في كتير جدا من اجيال ال9 جي ترونيك. عزل الصوت هايل بالازاز الدبل، وحتى وانا فاتح الحته دي فيها ستاره، لكن عزل الصوت كله على بعضه حلو جدا في العربيه. الرؤيه رهيبه، يعني الرؤيه كويسه جدا من قدام ومن ورا كمان، ما عنديش اي مشاكل. والراحه بتاعت العربيه كلها على بعض هايله. طبعا هو وضع اس يو في، ممكن اعلي الكرسي كمان. فرامل كويسه جدا، ما عنديش مشكله فيها. ودايما مرسيدس بيظبطوها كويس قوي انها ما تبقاش، ما تخضكش، مظبوطه، وزنه رهيبه. يعني مش هنتكلم على الحاجات دي خالص يعني. واحساس عجله القياده كله على بعضه حلو كده ومتختخه، فاحساسها لذيذ وحلو. وطبعا العدادات رؤيتها حلوه جدا، والشاشه الكبيره اللي جنبك هنا. بتتميل شويه في الملفات، بس بتحافظ على هدوءها، يعني بتحافظ على نفسها، ولكن مش مضايقاني. تعليقها هم ظابطينه حلو قوي، ما هواش مبالغ فيه، ما هواش ناشف، معمول انها يعني تبقى مريحه في كل الظروف، وفي نفس الوقت تدي لك شويه من الاداء الرياضي. يعني مقارنه بالاكس 3، الاكس 3 احد اكيد. بس اول راوند العربيه دي الجيل ده ظبط جدا عن الجيل اللي فات. العربيه بقت ماسكه نفسها اكتر، بتعجبني العربيه دي. ما كنتش بحب قوي الجيل اللي فات، كنت بحسها سايبه اكتر عندي. التعليق الخلفي هايل، عندي شويه هنا حصى. اوكي، اتعاملت معاه كويس برضو. بالكاد حسيته لو اخدت الحته دي كنت زياده شويه، كان المفروض الاي اس بي يتدخل عشان كانت هتخلي العجل يفلت. تعليقها مظبوط خالص، مش ناشفه خالص. وعزل الصوت كويس قوي. وال 400 نيوتن متر مع ال 258 حصان كافيين جدا جدا. فيها سرعه عاليه قوي، وحتى على السرعه العاليه عزل الصوت بريميوم، والرايد كواليتي كلها على بعض بريميوم ومريحه جدا. قليل قوي يتقال. الكرسي نفسه فيه كذا ظبطه، يعني اعتراضي على الحته دي في الكرسي اللي هي ما بقتش تتحرك قوي، لكن شويه ديلي من الجير بوكس ما بين الدوسه وانا في المود الرياضيه، ولكن في اداء عالي ما فيش شك. محترمه قوي العربيه دي. تحافظ على نفسها في الملفات كويس كمان قوي، ومديه يعني ظابطينها هايل الحقيقه. تقريبا ما عنديش اي حاجه اشتكي منها. طبعا لو كانت فيها التعليق المتغير كانت فرقت، كانت بقت ممكن تحطها في مود رياضي اكتر، تنشف التعليق، تاخد ملفات بجرعه اكتر. مش ان دي مضايقاني، دي بتعمل بالظبط اللي مطلوب منها، وبتعمله كويس جدا كمان. اتحسنت تمام. وهاديه جدا، بتحافظ على نفسها كويس في الملفات، والتمايل ما يقلقش خالص على اي سرعه. طبعا لو زودت هتحس بيه، بس هي مظبوطه كويس. تعالوا نجرب التسارع ونشوف. تعالوا نجرب. ما فيهاش لونش كنترول العربيه، حاططها في المود الرياضيه اللي هي حاطه اصلا الثبات في المود الرياضي. تعالوا نشوف ايه اللي هيحصل. ودي لها بريك بوست.
استنوا ما حطيتهاش في درايف لسه يا جماعه. اوكي كده بقت في درايف. رجلي على الفرامل على الاخر، رجلي على الاخر خالص. ستة 39 احسن، بس لسه مش 6.2. تعالوا نعمل تجربة كمان في عكس الاتجاه. هل اقدر احسن عن 6.39؟ قريب من 6.2، ما اكذبش، يعني رقم مقبول قوي. ازود البوست شوية. رجلي على الاخر خالص. 6.15 ده رقم محترم قوي، ده احسن من الرقم بتاعهم. وزي ما شفتوا يا جماعه العربيه اتسرعت اول مره 6.39 في عكس الاتجاه 6.15، احسن من الرقم المعلن بتاع مرسيدس بحبه قليله قوي. ولكن لو قارناها بالتونالي اللي كنت ابتديت بيها في اول الريفيو، ف هورس باور اقل، وزن اتقل، والعزم هو ولكن بتتسارع احسن شويه من التونالي. التونالي عملت بيها 6.19 وان كان التونالي فيها فرق جوهري. العربيه دي الدفع التحيز بتاعها للخلف، الموتور هنا بالطول مش بالعرض زي التونالي، في اختلاف شويه، ولكن نوائل الحركه شبيهين قوي. 9 زائد اف هناك وهنا 9 جي ترونيك. انا عارف المقارنه انتوا تقولوا اشمعنى، لكن لان التونالي عملت الرقم بتاعها احسن من الرقم المعلن بتاعها بحبه حلوه. كانوا بيقولوا 6 ثواني ونص، كانت عاملاها ب 6.19. دي 6.2 و6.15. طيب اوكي. كل بتوع مرسيدس دلوقتي انا شايف الثامز اب مبسوطين. ولكن كتجربة قيادة ما غيرتش رأيي في العربية خالص. العربية بالنسبة لي مازال أدائها ممتاز عن الجيل اللي فات، أحسن بكتير، كومبوزد أكتر، مشدودة أكتر، في الأسفلت والشوارع المكسرة زي بعض، بتحافظ على الهدوء بتاعها تماما وبتمتص الشوارع اللي مكسرة، مع إن التعليق بتاعها مش متغير. عربية هايلة في كل حاجة، موزونه بالظبط في النص كعاده مرسيدس. دي الحاجه اللي بيتقنوها بقالهم سنين، ان هم يعرفوا يعملوا عربيه تبقى هايله في كل الظروف. وبالنسبه لي ده تحسن كبير عن الجيل اللي فات. مقارنه ببي ام دبليو كالعاده، هي التعليق بتاعها اريح بكتير من بي ام دبليو، ولكن ما زالت محافظه على كل حاجه كويسه. برضو في الملفات التمايل قليل جدا، العربيه مريحه جدا، اول راوند العربيه دي هايله. ده رأيي فيها بصراحة. للي عايز يشوف بقى الدواخل بتاعت العربية وكل حاجة يرجع للريفيو الأولاني اللي كنت عملته من فترة. العربية سودا برضو زي دي. بس كده، عجبكم الكلام ده اعملوا لايك وسبسكرايب، ونتقابل في العرض القادم. سلام.